الحضور، ألف مبروك لكم جميعا. حد ينافس الاتحاد، والله ما حد ينافس الاتحاد. جبنا الدوري. نفسنا النصر، النصر كل سنة الدوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا والله. راح نغطي لكم اليوم إن شاء الله تتويج الاتحاد في بطولة الدوري. الاتحاد رجع بعد غياب طويل وإلى العالمية. بناخذ رأي الجمهور ونشوف ردة فعلهم، فرحة التتويج. ألف مبروك البطولة. الله يبارك فيك يا حبيبي. ايش راح تسوون اليوم إن شاء الله؟ والله مهرجان إن شاء الله، مهرجان، نشوف الناس. إن شاء الله بناخذ كأس العالم بإذن الله. كأس العالم؟ بإذن الله، في كريم إن شاء الله جاي، كانتي، الأمور طيبة. والله جات هذه بعد معاناة وصبر يمكن أكثر من 5 سنين. حبيبي، وهذه عوايد الاتحاد، ورجع الاتحاد من جديد. النمر لم يمت، بل النمر عاد. راجع النمر. راجع، ما يحتاج، بالعالمية إن شاء الله. ايش راح تسوون بكأس العالم؟ نجيبه إن شاء الله، نجيبه، يجي الإنتر يجي السيتي، ما تفرق. ما تفرق معكم؟ ما تفرق. راح تاكلونهم؟ بإذن الله، الرياض جدة ما تفرق. في كريم إن شاء الله جاي، كانتي، الأمور طيبة. يعني خلاص؟ خلاص الأمور رجعت لعاداتها الطبيعية إن شاء الله بإذن الله. كل التوفيق لك يا حبيبي. آمين يا رب. السلام عليكم. عليكم. واحنا تضيع علينا بطولات، لكن الحمد لله صبرنا وجاء الدوري وجات العالمية. طيب، العالمية. وش راح تسوون في العالمية؟ العالمية بإذن الله راح ننافس، ما نخشها يعني كضيف. احنا إن شاء الله بنزيما بس خليه يوقع بس، وابشر إن شاء الله ننافس على العالمية. لحقتوا على البطولة مع الاتحاد؟ لحقنا كثير والله، احنا الحمد لله. احنا ولدنا على الجيل الذهبي للاتحاد، وهذا سبب حبنا للاتحاد صراحة. لحقنا آسيا مرتين ورا بعض، لحقنا العالمية، لحقنا دوري 2009. حمد المنتشري وأسامة، كوبري الدعيع، لحقنا بوشة ونايف هزازي، لحقنا أشياء كثيرة الحمد لله. حاضر اليوم بالبشت، ألف مبروك البطولة. الله يبارك فيك يا حبيبي، وهذه عوايد الاتحاد، ورجع الاتحاد من جديد. النمر لم يمت، بل النمر عاد. ايش راح تسوون في كأس العالم؟ نوصل النهائي ونجيب النهائي بإذن واحد أحد ونحتفل به. تتوقع الاتحاد كم ياخذ مركز في كأس العالم؟ نقول والله إن شاء الله، احنا طموحنا نبغى الأول، لكن إن شاء الله يعني الأول الثاني، غيره ما نبغى. الأول الثاني؟ ايوه. حمد الله أتوقع إنه انتهى، ما قصر، أدى اللي عليه. الدوري ارتفع ليفله الحين. يعني خلاص ما تبون حمد الله؟ نبغى بنزيما الحين. بنزيما؟ ايوه يا بنزيما تعال. كأس العالم ايش راح تسوون فيه؟ نجيبها إن شاء الله. كأس العالم؟ ايوه نجيبها إن شاء الله. إن شاء الله بنسوي شغل ما قد سواه فريق ثاني إن شاء الله. لكن ترى قدامك السيتي وانتر. ما علي من السيتي، أنا بحط لعبي في الملعب وأروح. لازم تحط لعبك، تلعب بروح ولعب. لكن هالاند حاضرين مع الاتحاد على طول. لكن هالاند ترى ما يكفيه الدفاع. هالاند ايش؟ هالاند ايش؟ في حجازي، في شراحيلي. والله هاي تهديها لمين؟ تهديها لمنصور بلوي. إلى منصور بلوي. أكيد منصور يحسن. فيك إن شاء الله، وهذا شيء تعودناه دايم على العميد. عمره ما يموت. ايش راح تسوون في كأس العالم؟ بإذن الله كأس العالم بنقابل السيتي ولا الإنتر، أي واحد فيهم يجي أقل من الأربعة ما نرضى. ألف مبروك البطولة. الله يبارك فيك. اليوم ايش راح تسوون يا اتحاد؟ انت تصورني، انا ما احب الظهور الاعلامي ترى. انا في وجه الله. صور صور، احنا نصور. الله يعطينا خيرك يا اخي. طيب وش حاب تقول جمهور الاتحاد؟ والله مبروك صراحة، جمهور عظيم. وش راح تسوون طيب في كأس العالم يا اتحاد؟ ناخذها إن شاء الله. كأس العالم؟ إن شاء الله. بالدعاوي كل شيء تمشي. لكن ترى قدامك السيتي. بدعي والله، أنا في مكة الحرم بدعي إن شاء الله. هذا الاتحاد ياخذ بطولة. إن شاء الله. طيب تذكر كم عدد بطولات الاتحاد؟ أنا اتحادي توني ذي أسبوعين، اسكت. كسر الدنيا، الأول الأول، غير العالمية الأول ما نبي. حققونها. مرة الأول، غير الأول ما نبي. قدامك السيتي يا رجل. قدام السيتي، قدام اللي قدامي، الأول غير الأول ما نبي. اليوم محتفل بالبشت، ألف مبروك البطولة. الله يبارك فيك، وإن شاء الله اليوم فرحتنا دبل، الفوز فايزين، ضامنين ضامنين خلاص. احنا اليوم جايين من محايل عسير نحتفل وننبسط بعد الضغوطات العام الماضي، والدوري كان في ايدينا، والحمد لله جاء الدوري وجاء كاس العالم معاه، زيادة الخير خيرين، واحنا مبسوطين جدا جدا جدا. ما شاء الله جروب كامل جاي من محايل عسير، وشرينا التذاكر صراحة يعني كم؟ والله من السوق السوداء. إي والله. كم اخذتوا من السوق السوداء؟ والله دبل، الواحدة ب400، 350 إلى 250، يعني على حسب. بس الاتحاد يستاهل. والله لو كانت ب2000 بنشتري. ايوه. دعم الهلال نفس دعم الهلال، شوف الاتحاد كيف يصير. الاتحاد لو بالدعم والله ما يسيب شيء. شوف الموسم الجاي عنده ست بطولات، والله نجيبها كذا لو في دعم، بس زبطونا من احتياط واساسي. وشوف بالعكس بالعكس، المفروض يكون عنده اولويات. ستة بطولات صعب تقدر تاخذها. نجيبها كلها. لا والله طارق لا لا لا. اقسم بالله نجيبها كلها. لا لا. بس يدعمونا. ما تقدر ستة بطولات تجيبها. نقدر نجيبها، ما في شيء صعب الاتحاد، والله ما في شيء صعب الاتحاد. عندك والله فريق عنده جمهور زي كذا والله يقدر يجيب اي شيء. اسمعني بس، تصدق يجي هنا، يجي هنا. تصدق لو على كلامك، لو على كلامك، وأيدوني اذا كنت غلطان او اذا على كلامك، عارف انت انك انت ممكن تهدد بهبوط اللي هو الثلاثيه. والله من 4 العصر في الشمس وصبة وذا وجالسين بالجرايد. بس الثانية جتني دعوة في الطائي بطلت. زحمة زحمة الاتحاد صراحة. ملعب على فكرة جات المناسبة، هذا ملعب. طيب منو ملعب انسى، هذا يبغى له ماركانا. الجمهور ده اللهم صل عليه ما شاء الله، والله يبغى له ماركانا. يعني جمهور الاتحاد ما يكفي الملعب؟ والله. 8 6 زي ما قال. لا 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 8 ولا 6، ينقصنا مواجهة السيتي في النهائي بس. مواجهة السيتي؟ مواجهة مانشستر سيتي. صدقني تراك تلعب معه. كان في الرياض ولا في المجمعة، هي بين أرضه وجماهيره، هذا اللي فرق. إن جيت الرياض إن جيت المجمعة تلقى جماهير الاتحاد في كل محل، هذا اللي فرق هذا الموسم. وأبارك لجماهير العالمي والعميد الدوري الاستثنائي. جماهير العالمي. صعبة قوية العالمية، صعبة قوية العالمية، صعبة قوية العالمية، صعبة قوية. اشترى التي في الهوا، باع واشترى. نهز الملعب لنادينا، نهز الملعب لنادينا. اكتب الامجاد، سطر التاريخ، انت حاضر وانت ماضي، وانا بين الناس رافعين الراس. هذا جمهور الاتحادي غالي ومنصور، بإذن الله منصور. يا رب العالي صل نادينا، يا رب العالي صل نادينا. جمهور الحضور، ألف مبروك لكم جميعا. يا شرحيلي، فما ماذا؟ سيدي سحبة، سيدي جرينتا، فما ماذا يمرر الروما، روما عطالة. ميسي اتحادي. ميسي؟ ميسي اتحادي وبنزيما كمان. لكن وقع مع الهلال يقولون. لا يا حبيبي، اتحادي. شوف جايين اليوم نطالب بميسي. يعني ميسي وبنزيما كلهم مع الاتحاد؟ كلهم مع الاتحاد ان شاء الله، خلاص انتهى. موقعين. موقعين؟ ايوه في الجيب. اللي يبغى العالمية يجي للاتحاد. لا باذن الله الاول، باذن الله الاول. الاول؟ باذن الله الاول. نبغى السيتي، هات السيتي. يا رجل السيتي. نبغى السيتي ولا الانتر، ما تفرق معانا. الان جاينا بنزيما وثلاثة لعيبة عالميين باذن الله، باذن الله لنا كلمة في كاس العالم باذن الله. الحكومة، الحكومة خلاص خلاص. خذها مني حصري، ميسي اتحادي، مني هنا حصري، ميسي اتحادي. ميسي. ميسي اتحادي، خذها مني. يا حبيبي، انا مشجع اهلاوي وجيت اساند الاتحاد وابارك له البطولة، والف مبروك للاتحاد الجار، والجار للجار لو الزمن دوار. الله بنسوي اللي ما حد سواه. لكن ترى قدامكم السيتي. السيتي خليه يتأهل اول، احنا وصلنا، هو خليه يوصل، بعدين نشوف لنا حل. يعني باقي تنتظرون السيتي؟ إيه، احنا وصلنا، احنا نستناه، هم اللي شو يسوون قدام. لكن ترى هالاند صدقني. ما عليك ما عليك، في الجيب. الجيب؟ صح، ما في جيب هنا، بس في الجيب. اليوم ايش راح تسوون يا اتحاد؟ اليوم ان شاء الله 3-0. انتم الحين اتحاد علموني، متجهزين للسيتي ولا الاهلي؟ الاهلي خلاص خلصين منه، الحين السيتي في الطريق. الاتحاد حقق كم مركز في كاس العالم؟ الاول. لا. الاول. الرابع، الرابع. الاول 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 الاول. لحظة، هم يهددونك الحين. الاول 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 الاول. هذا في جيب مين؟ لا والله. هذا في جيب مين؟ كل حاجة احنا صبرنا ونلنا، جبنا بطولة دوري بس على العالمية direct، غيرنا قاعد يفحط ويفحط وراح يبقى يفحط. من هم غيركم من؟ ما يحتاج ما يحتاج. من هو؟ علمني. اصفر صغير كذا ماني عارف. لونه اصفر؟ اصفر صغير كذا بس ما هو بهنا. لكن هو العالمي اللي تقول اصفر. يا رجل يا رجل، ترشيح ترشيح، غيرك كان اشطر، غيرك كان اشطر. ايش راح يسوي الاتحاد في العالمية؟ والله العالمية بإذن الله يصل أدوار نهائية، وأنا أتوقع نقابل إنتر ميلان على النهائي. على طول؟ على طول. لكن تراك تلعب قدام انتر والسيتي. لا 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 لا، الانتر الافعى راسها لوكاكو، ان شاء الله ندقهم هنا في الميدان. ما انت خايف منهم؟ ماني خايف. 11 ضد 11، 11 ضد 11. لكن عندهم هالاند، عن 11 لاعب. عندنا حجازي. ما راح يسوي شيء صدقني. لا بيسوي باذن الله. بيقفل عليه. بيد رب العالمين. باذن الله ان شاء الله. باذن الله نفرح بها انا. في البطولة. الله يبارك فيك، وهذه جابوها رجال ما قصروا ان شاء الله. ايش راح تسوون في العالمية؟ باذن الله اننا منافسين، اذا كان في تجهيز كويس باذن الله اننا منافسين. لكن ترى قدامك السيتي، قدامك انتر. اين السيتي؟ ما راح تسوون شيء؟ اين السيتي؟ زي ما عراه نونو سانتو في البريمير ليج عريه في كاس العالم. صدقني هذا السيتي. صدقني لا لا، اذا كان في تجهيز باذن الله خلاص. يوديك مكان الان. الساطي ما راح يودينا مكان؟ ما راح يوديك مكان. الساطي وداني العالمية وبيجيبها لي. لا لا مستحيل. دام في الساطي ما نبغى بنزيما. الحين مرحلة ثانية، تجديد. نصراوي ولا اتحادي؟ تجديد، انا اتحاد بس ما شكله والله اتحادي هذا. اطمح للافضل. ما شكله. ايش الافضل؟ ليه يعني انت ما ابغى بنزيما الحين خلاص. ها؟ ما ابغى احد انا، اسمي حمد الله. ايش الافضل؟ طيب حمد الله طيب. شوف نصراوي. صلوا على النبي، صلوا على النبي يا جماعة. لا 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 يوجد افضل من هذه الشعبية. ما في لاعب افضل من هذا. الاتحاد مصنع الرجال. ايوه. بس ما هي شغلة لاعب يدخل نادي. موسم هي موسم. ما نعامل زي غيرنا. انتهى الموضوع. عندنا حمد الله بنزيما يجي يقعد. الله يبارك فيك. احنا فايزين من قبل لا نلعب المباراة. هذا دليل على عظمة نادي الاتحاد. احنا فايزين من يوم فزنا على النصر في ليلة الكابوس التي لا تنسى. ذكراها خالدة، وروحوا اسألوا عن كريستيانو عنها. هذه ذكراها خالدة في كل ذهن نصراوي. ذكراها خالدة، وسبق وان صرحت وقلتها. النادي أكبر من كل اللعيبة، هذا هو النادي الأكبر من كل اللعيبة. هذا اللي يجيب دوري، هذا الجمهور، هذول اللي يجيبون دوري. لاعب ما يجيب لك دوري. كريستيانو، ميسي، بنزيما، في تويتر، حرب إعلامية، هذا كله ما يسوي شيء. الملعب 11 ضد 11 وجمهورك وراك، الدوري تجيبه. الأهلي يتغنى بالثمانية مواسم ويتغنى بصحن البقلاوة، لكن أمس شفنا صحن نص حبة شواية. ما شاء الله تبارك الله، اليوم بوبي حاضر. الف مبروك البطولة. الله يبارك فيك. ايش راح تسوون ان شاء الله في العالمية؟ ان شاء الله نقدم ما يرضى. باذن الله. سناب سناب سناب. طيب ان شاء الله باذن الله، لاعبك المفضل اليوم مين؟ رومارينهو. روما. الف مبروك البطولة. الف الف مبروك البطولة. الله يبارك فيك، وباذن الله 2-0، وانا جاي من مكة وداخل بدون تذكرة وكل شيء، هو اللي عيونه الاتحاد. جمهور الاتحاد يقول هذا السيتي، وانت قدام الطائي ما سويت شيء. طيب يا عمي، قدام الطائي حنلعب، نقدر كل فريق نقدر وضعه. السيتي خليه يجي، حنكرمه، حنعطيه حقه وحنمشي. بس جيب السيتي ولا الانتر ولا اللي تجيبه. ما راح البلنتي هي. الله يبارك فيك. ان شاء الله عقبال العالمية. يا رب. امين. عجبك اليوم؟ حمد الله روما. حمد الله روما. اي بصراحة. ايش راح تسوون في بنزيما؟ تخلون حمد الله دك ولا يلعب؟ يلعب. الدعم الملياري عمره ما يجيب بطولات، المرجله والجرينتا هي الدوري ولا بدون الدوري. حمد الله جاب الدوري غصبا عنك يا شيخ. يعني البطولة الملايين ما تجيب بطولات؟ ما تجيب بطولات. مبروك للاتحاد، حب كبير للاتحاد وعشق كبير للاتحاد. وش راح تسوون في العالمية؟ العالمية صعبة قوية، قول للعيال، قول للعيال اللي هناك العالمية صعبة قوية. والله ليه؟ عالمية بإذن الله. جبنا الدوري غصب. عنك. ايوه. جبنا الدوري غصبا عنك. ايوه. جبنا الدوري غصبا عنك. جبنا الدوري غصبا عنك. القوم. جبنا الدوري غصبا. كل شيء يجي بالروح وبالجرينتا. سابوا ليه؟ ليه سبتوا؟ شوفوا. الاتحاد حق. الاتحاد حق. ايوه، الاتحاد حق. حسن البليهي حدد الدوري لنا. عقبال العالمية. ايش راح تسوون في العالمية؟ ناخذ الأول. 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 يا عيال، قدامكم السيتي يا عيال. في الجيب، في الجيب، في الجيب، حمد الله في الجيب يا حبيبي. ايش راح تسوون بالعالمية؟ حننبسط كثير والله، هذه بداياتها، بإذن الله القادم أجمل. باي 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 باي، الدوري في الجيب، انتهى، باي باي. يا عيال السيتي. ابغى السيتي، ابغى السيتي، ابغى الاتحاد. على عوايدنا الحمد لله. العالمية صعبة قوية. العالمية سهلة علي. سهلة. سهلة. راح اجيبها، ابغى السيتي والانتر مع بعض. الاتحاد رجع لمكانه الطبيعي، ومن هذا المنبر اوعدك كاس العالم للانديه راح تصور الكاس احنا رافعينه باذن الله. بارك فيك. كيف اليوم؟ الحمد لله عجب؟ والله انه رجال يصدين. راح نجيب العالمية بإذن الله. لكن قدامك السيتي وانتر. السيتي في الجيب بإذن الله. صدقني راح. لا لا، بإذن الله في الجيب، بإذن الواحد راح. ايه، مو مستغرب على الاتحاد، رجع مكانه الطبيعي وراجعين العالمية إن شاء الله، وبإذن الله الذهب من نصيبنا في الدوري وفي العالم. الحمد لله. كل التوفيق. ألف مبروك للجمهور الكبير هذا. يا حبيبي قلبي، ألف مبروك. ألف مبروك يا حبيبي. الله يبارك فيك يا حبيبي. ايش راح تسوون بكأس العالم؟ ايوه، في الجيب. متى يوم؟ يجي ولا ما يجي؟ يجيبه هنا طرق كذا يجي. طرق يجي كأس العالم. معاه نص ساعة. مرتاحين ومبسوطين، اللهم لك الحمد. كيف؟ مبسوطين، شوف شوف. الهدف الثاني. ايوه يا شيخ، والله والله. ايه، الاتحاد راجع، والله الاتحاد راجع. خلاص حنسفر كل، بدينا من هنا والوعد العالمية بإذن الله. واعطونا السيتي، اعطونا السيتي. قدام السيتي. الحمد لله مبسوطين، الحمد لله. ايش راح تسوون في العالمية؟ باذن الله الكاس، باذن الله. متجهزين؟ معنوية عالية. مجهزين؟ والله معنوية عالية. الفريق جاهز؟ بس ان شاء الله الانتر يفوز على السيتي. ليش؟ والله السيتي مين يقدر عليه؟ الحمد لله، بس التاسعة بتوقيت العميد. خلاص اخيرا. اخيرا الحمد لله. ايش راح تسوون في العالمية؟ باذن الله للنهائي على طول، باذن الله واحد. الان فينا. على نقدر فيه ان شاء الله، باذن الله واحد. الله يبارك فيك ويطول عمرك ان شاء الله، هالسنة كل سنة احنا ابطال ومتعودين على الاجواء هذه ان شاء الله، ورجعنا لها اقوى باذن الله. باذن الله. الله يبارك فيك ان شاء الله، وعقبال ان شاء الله الموسم الجاي باذن الله، والعالمية صعبة قوية. الله يبارك فيك. راسك راس الاتحاد نكسره والله، كذا تجيب بطولات كذا. ألف ألف مبروك والله الاتحاد وجميع الجماهير، ألف مبروك. حاب أقول شيء بس، حاب أقول شيء، العالمية ما هي مش صعبة علي ترى، أنا العميد، أنا عميد الأندية، أنا نادي الوطن هنا. نواجه السيتي ولا انتر ميلان؟ اللي يجي حياه الله. اللي يجي. اللي يجي حياه الله. اكيد. احنا ما نهاب احد. لا دقت الطبولة نحن جاهزون لها. الله يبارك فيك. راح تسوون كاس العالم. ان شاء الله نبيض الوجه ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا الثاني يا الاول، ما عندنا. يسلمك والله يسعدك. وش راح تسوون في العالمية؟ باذن الله راح نكتسح العالمية. نكتسح العالمية؟ باذن الله. يا رجل السيتي. باذن الله. هذا مين السيتي؟ ما نعرف السيتي، السيتي ما نعرف والله احنا. يا عيال اكسر الشر يا عيال السيتي. الملعب بطولة هذه. هنا الاتحاد، الاتحاد قفل على الطلب. الاتحاد قفل على الطلب. احنا الدوري. النمر ايش راح يسوي؟ راح يكسر روسه. فارس. راح يفترسهم يا عيال. هالاند ما راح يفترسهم. مين جاي؟ يعني مين جاي؟ انا ابغى هالاند وابغى دي بروين، ابغى اشوفهم، انا بشوفهم. ابغى اشوف هالاند ايش يسوون فيهم، اشوف ايش يسوون فيهم ولا انا. النمر جايع جايع دحين، جاي يفترس يفترس. طيب النمور جاية، ما كفاكم الدوري؟ ما كفانا شيء لسه، ما في شيء ملى عيننا، باقي نجيب عالم الاندية ويجيب اسيا باذن الله. باذن الله. الفوز. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك يا حبيبي. الحمد لله موسم كامل شاق، لكن الحمد لله نهايته ايش؟ ذهب، نهايته ذهب. وهذا الدوري والله يكيد ناس كثير. الله يبارك فيك يا حبيبي. ايش راح تسوون بالعالمية؟ الحمد لله بنسوي كل شيء. هالاند come here، هالاند، هالاند come here، come here هالاند، I will kill you باذن الله، باذن الله. يا رجل هالاند السيتي. هالاند ولا شيء عند حجازي، ولا شيء. هالاند. حجازي السيتي، هذا السيتي. فالجيب حجازي هنا باذن الله. كذبوا على البطولة هذه وقالوا عنها انها بطولة ضعيفة، مع انها بطولة استثنائية وعالمية. الله يبارك فيك حبيبي، الله يسعدك. هذه البطولة استثنائية، خلاص خلاص. ايش راح تسوون طيب كاس العالم؟ باذن الله يا وصيف يا بطل. ما في شيء صعب، نجيبه زين. لكن قدامك السيتي. والله السيتي، والله الريال يجي بس، يجي جدة بس، ما عليك. احنا اليوم في كرنفال تاريخي، كرنفال كروي ما عمره حصل في الكرة السعودية، واتمنى بعض الاندية يشعرون بهذا الكرنفال. الله يبارك فيك ان شاء الله. ايش راح تسوون بالعالمية؟ بنجيب فوق الاول ان شاء الله. الاول؟ فوق الاول ان شاء الله. فوق الاول. شلنا المحلية بنشيل العالمية ان شاء الله. يا رجل ترى قدامك السيتي. هذه مجرد البداية. حنكسر الدنيا، حنجيبها. العالمية. حنجيبها. ما في الهلال ما قدر، نحن نقدر. السيتي، السيتي. الهلال ما قدر، نحن نقدر. والله نحن نقدر والله. على السيتي. والله نقدر على السيتي وابو السيتي كمان. طيب. نبغى الازرق، الازرق نبغاه، نبغاه في كلمة راس الازرق. مين مين؟ جوارديولا نبغاه في كلمة راس، جوارديولا. غيره تبون احد؟ لا نبغى جوارديولا بس، جوارديولا بس. طيب هالاند. لا جوارديولا. فيك يا حبيبي، الله يبارك فيك. سويتوا الاتحاد الموسم هذا؟ السنة الجاية كمان واللي بعدها باذن الله. لكن ترى رجعنا مكاننا بس، ما سوينا شيء، رجعنا مكاننا. مبروك لكل اتحادي، الأمة الاتحادية على مستوى العالم جميعا. اليوم فرحة لا توصف، يعني اللهم لك الحمد. ضيعنا الدوري السنة اللي فاتت، ربك أكرمنا بأحلى وأجمل دوري، آسيوية وعالمية. الله يبارك فيك، وغيرنا يحلم يجيبها، وكاس العالم صعب قوي. أول شيء نبارك لجماهيرنا واللاعبين، نقول لهم إن شاء الله باقي لنا كأس العالم عندنا، إن شاء الله نجيبها. ألف مبروك. الله يبارك فيك. هذه رقم كم بطولة الدوري؟ 14. 14. اي نعم. طيب ايش راح تسوون في العالمية؟ بناخذ كاس العالم ونمشي. العالمية صعبة علي، العالمية صعبة علي، جبنا الدوري. والله اني جاي من الرياض 10 ساعات والله عشان العميد والله. عشان الاتحاد. ايوه نعم، والحين بمسك خط والله وبشغل أهازيج الاتحاد وانا طربان في الخط. يعني الاتحاد حتى لو يلعب برا السعودية تو. نعم، لو في الصين، لو في الصين بروح له، لو في الصين بروح له. غير ايه؟ البطل دايم يعود، البطل دايم يعود. ألف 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 مبروك لكل اتحادي. تصريح، إيه تصريح. ما حد ينافس الاتحاد، والله ما حد ينافس الاتحاد. جبنا الدوري. نفسنا النصر، النصر كل سنة نفسنا. غصبا عنك جبنا الدوري، ايوه غصبا عنك جبنا الدوري. اول شيء نبارك لجمهور الاتحاد، ما شاء الله دوري من الملعب، دوري من الملعب. بس ان شاء الله السنة الجاية جايين نزود المواجع، راجعين نزود المواجع. بس يا ليت زي ما فرح، يا ليت زي ما وعدوكم يوعدونا، يا ليت زي ما وعدوكم يوعدونا. مبروك البطولة. الله يبارك فيك. اليوم من اكثر واحد عجبك؟ روما ولا حمد الله؟ روما. سيتي، هاتوا السيتي، هاتوا السيتي يا رجل. هاتوا سيتي. هاتوا، هاتوا موجود. هلا تعال، هلا. ألف ألف مبروك الفوز. لا هذا شوي يا حبيبي. إدارة الأمجاد، إدارة الأمجاد، وتاريخ يروي الأجداد، وعشق يورث الأولاد الأحفاد، شجع الاتحاد. لأني أقسمت برب العباد ما يسكن الفؤاد إلا عبادة رب العباد ومليك البلاد وعشق. والله ما يمشوا، والله ما يمشوا. الله يبارك فيك، واشكر جمهور النمو. يا ابو فيصل، يا ابو فيصل، الجمهور هذا هو اللي جاب الدوري. الدوري بالروح ما يروح. الدوري صرنا دينا. غصبا عنك جبنا الدوري. جبنا الدوري. غصبا عنك. دقيقة، اسمعوا يا شباب، انا هلالي مع الاتحاد، وخلى الفقراوي يقعد. خلطناهم. ليش ما تكون مع النصر طيب؟ لا ما ابغاه، ما ابغاه، صايم صايم صايم. صايم؟ صايم، ما ابغاه. طيب الهلال، الاتحاد الاول والهلال الاول فقط لا غير. معاكم معاكم في النار ولا لا لا لا، شوف ما يصير اثنين الاول، لازم واحد منهم. الاتحاد الاول، الاتحاد الاول، الهلال فوق. بارك فيك يا حبيب قلبي، اللهم لك الحمد. البطولة جت بعد تعب، وتعرف السيناريو الراعد ما يحتاج اذكرك. الحمد لله انه ما تكرر، والحمد لله عوضوها الرجال. نحن نادي بطولات، ما احنا نادي يعني ما عنده بطولات ولا يقدر يشارك في اي شيء، ودحين رايحين العالمية. مبروك البطولة. الله يبارك فيك. اليوم من اكثر واحد عجبك؟ روما ولا حمد الله؟ حمد الله. حمد الله. مبروك البطولة. الله يبارك فيك. تحب الاتحاد؟ اكيد. اكيد. حتى لو خسر الاتحاد تحبه؟ الف الف مبروك. اليوم من عجبك اكثر لاعب؟ حمد الله. الف مبروك. والله لو تقفلوا النادي حنشجع ماضي الاتحاد، ما لنا غير الاتحاد. هذه نقطة. ورسالة لرئيس الطائي صبحان، انت تقول بوصرة، لا معنى للاتجاهات في ملعب الاتحاد اللي جينا نكرمه هنا.